بدل ما وزارة الخارجية تشوف وين كل مقترع أقرب مركز اقتراع وتحطه عليه، عم تشوف وين أبعد مركز اقتراع وتحط له إياه. ولا يمكن أن تقوم الوزارة بتعديل مراكز اقتراع الناخبين من مكان إلى آخر بناء لطلب أي جهة كانت. أنا كمرشح إلي حق أعرف بكل مركز اقتراع من في مقترعين أو لا، ما إلي حق أعرف. هيدي من اختصاص وزارة الداخلية. واليوم من شي ساعتين وزير الداخلية حطها على application. انتخابات 2018 كان كل مرشح بكل دولة من دول الاغتراب يكلف مندوب، يعني يعطي وكالة، يوكل مندوب، وهالمندوب يلي بيوكله له حق يعطي هو وكالات لعدد آخر من المندوبين تيقدروا يغطوا كل مراكز الاقتراع بهالدولة. السنة كيف عاملينها؟ إنه كل مرشح بده يعطي وكالة لكل مندوب. وهذا التفويض إلا على الاغتراب بيقدر يبعث منه نسخة للي بفوضه، بيروح على السفارة وبياخذها كلها، ما في أي مشكلة، وأي مشكلة بعد ما صارت، يعني إذا في مشاكل ما حدثت. كفى.